بسم الله. اليوم ان شاء الله غادي ندير معكم واحد شوية ديال البطبوط. عندي هنايا زلافه ديال الفورص وعندي كاس ديال الفينو رطب. غادي ندير نص كاس ديال الخميره ديال الحلوة. غادي ندير نص كاس، النص ديال الخماره، وغادي ندير الخميره ديال العجينة. غادي ندير 8 معلقه صغيرة، نص ديال هادي حبيبات. غادي ندير واحد المعلقة ديال سنيده ديال سكر كلاصي، ها هو واحد المعلقة الخميره. غادي ندير الملحة على حسب عاوتاني الذوق، اللي واحد المعلقة صغيرة. وغادي ندير هاد الخميره هذه، ها هي ترطب شوية. غادي ندير شوية ديال الزيت البلدية، 8 معلقه. دابا غادي نخلط هادشي. عندي شوية ديال الماء دافي، انا غادي نخلطها ان شاء الله، من بعد نرجع معكم. ها هي من بعد ما دلكتها مزيان، ها هي رطبه هكا. ها هي دابا غادي ندير لها السلوفان وغادي نخليها حتى تخمر ونرجع معكم ان شاء الله. ها هي من بعد ما خمرت الخميره الاولى، دابا ان شاء الله غادي نسرحها ونثقبها. ها هي شوية ديال الطحين هكا. هي دابا غنديها ونجيبها ونقسمها على جوج. بسم الله، نقسمها على 3 كاع. غادي نخليها هنا، وهادي غادي نكورها هكا. وغادي نطلقها. ها هي من بعد ما طلقت الاولى، ما غنديرهاش ما غليظة ما رقيقه، متوسطه. بحال هاد الشكل هكا. دابا غادي نقطعها بهاد المول هذا. بسم الله، نديرهم كبار شوية، واللي بغى يديرهم صغار يديرهم، ماشي مشكل. هاد السمك هذا ما غليظ ما رقيق. عندي واحد البلاطو ديالي ها هو، نديرهم يخمر. هذا ما ماضيش بزاف. ها البطبوط ديالي من بعد ما ساليتو، هو درتو رقيق. دابا غادي نخليه ان شاء الله يخمر. ركبت واحد فوق واحد، درت بلاطو وركبت واحد فوق واحد. نتوما دابا ان شاء الله غادي نخليه يخمر، ملي يجي نطيب نرجع معكم ان شاء الله. نغطيه دابا. ها هو البطبوط ديالي من بعد ما رجعت معكم نطيبو، ها هو كي كيتنفخ. ها هو ان شاء الله غادي نطيبو ونرجع معكم. ها هو شوف تبارك الله كي كيتنفخ. هانتوما معايا باش ما نطولش. هانتوما شوف تبارك الله كي كيتنفخ. ها هو تقلبوه تشوفوه غادي هذيك، قلبوه. هانتوما معايا. ها هو من بعد ما كملت البطبوط ديالي، ها هو كيجي على هاد الطريقه مفشفش. نجيب نقص. هانتوما خاوي، بسم الله. هانتوما ما فيهش اللبابه كاع. دابا ان شاء الله غادي نوجد له الحشوه ونرجع معكم ان شاء الله. من بعد ما رجعت معكم صوبت الحشوه ديالي. عندي هنايا بصله خضاريه، عندي هنا بصله خضاريه، عندي مطيشه قطعتها طريفات دويمات، عندي الخس، عندي الزيتون، عندي الحوت. هاد البطاطا حليتها لقيتها ديال المطيشه، حيدت لها مطيشه ودرتها هي. وعندي هنايا الزيت، ها هي الزيت. وغندير واحد شويه ديال الحامض، سمحوا لي ماشي الحامض الخل، تلفنا زعما رمضان تلفنا، بسم الله. هي واحد شويه، واحد الرشيشه، الملحه، الملحه عاوتاني على حساب الذوق. زويته، جوج معلقات ما عامرينش. وغادي نخلطو ان شاء الله هادشي هكا، نخلطوه. الزيتون بلا عظم، وانا غادي نخلط هادشي ونرجع معكم. غادي ندير واحد الرشيشه البزار، سمحوا لي نسيت ما قلتها لكم، شي شويه. وغادي نكمل بالتخلاط. كنبغيش نطول داكشي علاش كنقطع. من بعد ما خلطت كلشي دابا ان شاء الله غادي نبدا نعمر. دابا ان شاء الله غادي نبدا نعمر. الخبز ديالي ها هو راه خاوي. غادي نجيب خصيص، غادي نديرو هكا وغادي نعمر. ها هو على هاد الطريقه هكا. هانتوما معايا تنكمل. ها هو البطبوط ديالي من بعد ما كملته كيجي على هاد الطريقه هكا. ها هو. الى عجبكم بارطاجيوه مع الاصدقاء ديالكم وديروا لي j'aime، واللي ما مابونيش يتابونا. شكرا وفضلا وليس امرا.